اهلا بيكم في فيديو النهارده. هنبدا مهمه جديده في الجزيره. هدفنا اننا نوصل للمستندات السريه متخبيه جوه في خزنه عليها حراس. هنمشي بهدوء خالص، تابع معايا. هنبدا نموت اول واحد، هنموته التاني. عايزينه بس ما حدش فيهم يشوفنا خالص كده. تمام اهو. عايزين نموته اللي قدامنا علشان ايه؟ عشان ده لو شافنا هتبقى مشكله. نكسروا الكاميرا دي، يلا. عايزين بقى نجيبه في السريع بس من غير ما اضربه نار. اوبا، يلا على اللوب يا بيبي. نطلعوا نجيبوا الاتنين اللي هناك دول الاول. يلا بسرعه بسرعه، ايوه. عايزين بقى نجيبوا الراجل اللي لابس دروع وحاجات كلها ديت، عشان مشكله، بيفضل يلف في الجزيره كلها وهيكتشفنا. يلا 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 على اللوبي. اهم واحد عايزين بقى ايه؟ نطلعوا ايه؟ نجيبوا بقيه الناس اللي في السكه دول، نكسروا الكاميرا دهيت. ايوه، عشان عايزين يطلعوا المكتب فوق بقى وننزلوا تحت للخزنه. نموته كده عشان هيشوفنا. يلا روح، يلا كمان انت. خد المفاتيح ديت. ايوه كده تمام. عايزين بقى ايه؟ نطلعوا نموته الاخير وبعد كده مش هنموته حد تاني. عايزين نهكروا بقى ايه؟ عايزين نهكروا الاسانسير. اول هاك نفع، التاني فاضل كده بقى الاخير. تمام كده الاسانسير فتح ولقينا في الخزنه 68,000. هننزلوا بقى تحت بقى ايه عشان الخزنه ديت نفتحوها. الرقم السري بس كده. ايوه 74. تمام كده فاضل اخر رقم. افتح، هاتلي بقى ايه المستندات ديت كده، ويلا بينا بقى ايه نشوفوا هنا لو في دهب جوه او حاجه. اغلب الاوقات بيبقى فيه دهب. يلا فلوس ايه بس؟ متاخدش حاجه. يلا نهكره كده ونطلع فوق. يلا عايزين في السريع كده. ايوه تمام كده. نجح. عايزين بقى ايه؟ نطلعوا فوق بقى كده عشان ندورونا على شويه دهب او حاجه. شنطنا فاضيه كلنا. عايزين نلاقوا بقى اي حاجه تكون حلوه كده غير الفلوس. كده بقى ايه جوه؟ في ايه؟ دهب اهو جوه على الترابيزه. لملي يا ابني كل ده يا ابني كده. ايوه كده بقى معانا 1,187,000. عايزين بقى ندور على مكان تاني. ايوه يلا، ده كمان مات. نفتحه بقى هنا. يا سلام لو لقينا هنا ترابيزتين دهب تبقى جمدان. ترابيزه حلو برضو، مش بطال برضو، اي حاجه احسن من الفلوس. كده 1,361,000. كمل بقى بقيه الترابيزه. كمل بقى بقيته فلوس. كده 1,771,000. عايزين بقى نطلعوا نهربوا من المكان ده من غير ما نتشافوا. عايزين بقى ايه؟ ننطوا في الميه. نحاولوا بقى ايه؟ ناخدوها عوم، ناخدوها غوص اسهل لنا بدل وجع الدماغ ده كله بقى ايه، ونروح ونتقفش وكده. يلا بقى بسرعه بسرعه. احنا طولنا شويه في المهمه ديت.
كده بقى ايه، رايحين نسلموا الحاجة اللي خدناها في الشنطة اهيت وخلاص كده. كده ساعتها الفلوس هتوصل لنا. ايوه هاتلي الظرف ده. مش عارف عايزين تقنعونا ان الظرف ده فيه 1,700,000. خدت كام بقى ترى؟ 1,591,000. كده اللي اتبقالي 1,325,000. تمام، حلو لحد هنا، حلو كده. احنا المرة دي ملقناش لوت كتير اصلا يعني، كل مرة كنا بنلاقي لوت اكتر من كده بكتير. نحتفلوا بقى. يا ريت يا جماعة لو عجبكم الفيديو تشتركوا في القناة وتعملوا لايك، الحاجات دي بتفرق معايا جدا. عايزين حاجة؟ سلام.